اذا مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة شوف تيفي، اهلا ومرحبا بكم معنا في هذا البث المباشر بالضبط مدينة الدار البيضاء. مشاهدينا الكرام، حنا كنتواجدوا هنايا في درب ميلا، كيف ما كتشوفوا معنا في هذه اللحظات عملية ترحيل افارقه جنوب الصحراء. يعني في هذه الاثناء ترحيل افارقه جنوب الصحراء واستنفار امني كبير هنايا في هذه اللحظات. استنفار امني كبير في هذه اللحظات هنايا من درب ميلا مدينة الدار البيضاء، كيف ما كتشوفوا معنا العناصر الامنية هنايا بعين المكان تتم عملية ترحيل افارقه جنوب الصحراء اللي متواجدين في هذه المنطقة هذه. يعني عملية ترحيل افارقه جنوب الصحراء هنايا بدرب ميلا مدينة الدار البيضاء، كيف ما كتشوفوا معنا تتم في هذه الاثناء عملية الترحيل من طرف العناصر الامنية وايضا السيد القائد اللي كيديروا مجهودات كبيرة وكبيره بزاف. شوفوا معنا يعني العميد الاقليمي لهذه المنطقة هذه ولا commissaire central، يعني صراحة اللي داير واحد المجهودات كبيرة كبيرة بزاف، حتى هو كيتواجد هنايا في هذه المنطقة. شوفوا معنا البوليس راهم مستنفرين، ايضا عناصر القوات المساعدة، العناصر الامنية، كل متواجد هنايا بمحيط هذه المنطقة هذه. شوف تافي، شوف تافي. شوفوا معنا تتم عملية ترحيل في هذه اللحظات. واخا الله يحفظك. تتم عملية ترحيل في هذه اللحظات. السلام عليكم صحافة. شوف تيفي الرئيس، شوف تيفي، شوف تيفي على من الدراري منهم. لكن اللي جا قال لنا شوف تيفي نقولوا ليه راه شوف تيفي. مرحبا، نعطيك البطاقة ديالنا، نعطيك كلشي، الله يحفظك. مرحبا. تيسير الله. شو اللي شت لهم في الحديد ما بغاش يمنع. راه فوضى كبيرة والساكنه هنايا ولات كتعاني بزاف مع هاد الافارقة جنوب الصحراء هنايا في هاد المنطقة هادي. نسيم كلم لي نسيم. شوف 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 ما باغيش يمشي. اما شوف شوف شوف. صافي ما نتصور. ما تصوروش ما تصوروش. يعني راه نايضه في هاد اللحظات. لا لا كون هاني، كنتفاداو وما كنشدوهاش. كون هاني الرئيس، لا واش حنا راه مع الامن. طبيعة الحال، لا كون هاني الرئيس، لا كون هاني. أنا لا طبيعة الحال، طبيعة الحال. شوفوا معنا صراحة الأمن كيدير مجهودات كبيرة، ولا هما العناصر القوات المساعدة. سعاد عجلية بعنوان دابا هما كيرحلوا فيهم وكيطلعوا فيهم الكيران. عجلية بعنوان الله يحفظك. راه نايضة ديال بصح هنايا، نايضة ديال بصح، عملية ترحيل وكيطلعوهم في الكيران. خويا كودي، يلا ولدي يلا. صافي. يعني بدات عملية ترحيل الافارقة جنوب الصحراء هنايا بدرب ميلا. يعني راه كيطلعوا فيهم دابا الكيران، كيطلعوا فيهم الكيران، كيطلعوا فيهم الكيران. من بعد اللايفات اللي كان درنا ديال التجارة في المخدرات وداك الشيء، البوليس راه وقفوا مجموعة من الاشخاص، ودابا راه كاينين شي وحدين راه كيرحلوا فيهم. واحد هجم علينا دابا ما تصور. باقي. فبارطاجيو مشاهدينا الكرام، بارطاجيو. يعني كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام في هذه اللحظات استنفار امني كبير. استنفار، يلا طلعوا شي 10، خرجوا من الكوميسارية ولا طلعوا. استنفار كبير هنايا في هذه اللحظات، والامن متواجد وداير واحد المجهودات كبيرة في هذه العملية ديال ترحيل افارقه جنوب الصحراء اللي كانوا منوضين الروينه هنايا بجنبات محطة ولاد زيان، وايضا بجانب درب ميلا مدينة الدار البيضاء. شوف الحاج، قلت لي les plans de mission راه ما فيها ما يدير، ما يديرش ال message عادي. les plans de mission غيطلع يكون plan de mission. حنا راه خلصنا، ماشي انا غندير، انا شوف لي l'ordre de mission شكون فيها l'ordre de mission اللي غيمشي. ولا ديك السنفار عاد خرجوهم، خذ السنفار ديال خرجوا شي 10 باقي لا كيمشيو يجيبوهم وكيعاودوا يرجعوا. إذا متابعينا الكرام، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كما شفتوا معايا في هذا الفيديو، استنفار أمني كبير يعني بمدينة الدار البيضاء، وبالضبط في درب ميلا، يعني الترحيل ديال هاد الأفارقة هادو كما كتشوفوا معايا في الفيديو، يعني اللي بداو يعني كيجمعوهم في هاد الحافلة باش يتم الترحيل ديالهم. كما تشوف معايا استنفار أمني كبير، يعني العناصر الأمنية بمختلف التلوينات ديالها، سواء عناصر ديال الأمن الوطني، السلطات المحلية، وأيضا العناصر ديال القوات المساعدة بطبيعة الحال اللي كانت حاضرة في هذه العملية ديال الترحيل ديال هاد الأفارقة بطبيعة الحال. فكما تبعتوا معايا التفاصيل في هذا الفيديو، فهذا الشيء اللي كاين متابعينا الكرام في الحلقة ديال اليوم وفي الفيديو ديال اليوم. تهلاو ليا في راسكم، ما تنساوناش بالدعم ديالكم، ب les likes ديالكم، بالتشجيعات ديالكم، ب les partages ديالكم، وشكرا على ال support ديالكم، ونتلاقاو في حلقة جديدة ان شاء الله.